يدزوك مالك خلق، جسمك مكسر، او تقعد من النوم جسمك جدا مكسر، انسان كسول. راح اشرح لك اياها حتى تفهمها، حتى تخليها بمخك، حتى تشتغل على اساسها. شلون يروح هذا العجز والكسل؟ عضلات الانسان جواها اكو غدد. جسم الانسان كله غدد، اكثر من 600 غده. حتى هاي الغدة تطلع السموم الموجودة بجسمك لازم تحرك نفسك. اي انا احرك نفسي كل يومية، اتمشى كل يومية، اروح ارجع او العب رياضه. اذا ما كان المشي بيه نوع من انواع الاجهاد، هنا الغدد مالتك ما راح تتحرك، وبالتالي ما راح تشيل السموم اللي بجسمك، وراح تظل تحس جسمك مكسر ويصيحوا لك اعجوزي. لذلك انت لازم شنو تسوي؟ حتى المشي، العصريات من تتمشى خلي.